سلام. معكم ميار، وهذه قناتي ميار جيمز. طبعا اليوم قررت أطلع صوتي عشان مرة عشان وصل 100 مشترك، وشكرا لكم، شكرا مرة مرة مرة. أتمنى توصلون أكثر وأكثر وأكثر وأكثر. فقررت بمناسبة هذا راح ألعب برج الجحيم لعيونكم. طبعا أنا كنت على السحبة، قصدي غايبة عن السحبة، قصدي آسفة إني ما جيت منزلت، لأن كنت أنا تعبانة وكذا. إيه اعذروني وأسفة مرة، وراح أنزل لكم كل يوم. فيلا طبعا الحين بنلعب. فيلا تاني ما سخنت، إن شاء الله بسخن إن شاء الله. أوكي يلا. أبغى أتفاعل مرة قوي، مرة مرة. وقبل ما نبدأ هذا الفيديو لا تنسون اللايك والشير والاشتراك بالقناة. وفيلا أحبكم مرة. فيلا يا حلوين، يلا. اوكي او ماي جاد، طحت من اول مرة. او ماي جاد. اوكي لا كنت عديتها. اوكي او ماي جاد، كنت اطيح. اوكي فيلا. حلو حلو. ماي جاد، هذه بعيدة. اوكي اقرب الصيح. لا اوكي عادي من هذه أول مرحلة. اوكي فاي. يا ربي. بعيد، لازم نط. ما أنا يمديني أحط نط، بس الوقت. أوكي مش بالصوت الغنية بقصر. لا أيوة بس كذا ما أدري. هنا صح. اوكي ما يصير، أنا قصرت مرة. اوكي الوقت. بعيدة. تخيلوا أفوز من أول مرة، مستحيل. طبعا أنا قد مرة فزت، يا ربي رحت. قد مرة فزت. إيه شوفوا الحين يعني تكفون، ما بيصعب تكفون. أنا وين رحت؟
شنو. اوكي دقيقة. حركة خطيرة يا ميار. اوكي، وبكذا وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من اللايك، شير، سبسكرايب. مع السلامة يا حلوين، واحبكم مرة وابغى دعم مرة. اوكي باي.